بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأحبتي في الله، معكم خالد مسعود من قناة تكنوواي. النهاردة كما وعدناكم في الحلقة السابقة هنكمل مع بعض تسطيب ويندوز 10 على الكمبيوتر النسخة النهائية من مايكروسوفت. وللي ما يعرفش، ويندوز 10 ده أحدث إصدارات الويندوز الخاصة بشركة مايكروسوفت، ويمكن لمستخدمي الإصدارات السابقة مثل ويندوز 7 وويندوز 8 وويندوز 8.1 الحصول على ترقية لويندوز 10 مجانا بدون أي رسوم، وكذلك مستخدمي ويندوز انسايدر الذي أطلقته شركة مايكروسوفت من فترة، وكانت نسخة تجريبية لاكتشاف المشاكل والعيوب والعمل على إصلاحها. فبالتالي ممكن كمان إنك تحدث لويندوز 10 النسخة النهائية أو النسخة الجديدة. النسخة دي كمان متاحة النواتين اللي هي 32 بت بانري و 64 بت بانري، ويمكن للمستخدم الاختيار ما بين الاثنين من نفس الاسطوانة اللي احنا هنكون سايبينها لكم في رابط التحميل في أسفل الفيديو في المواصفات، مع شرح كيفية تحميل الويندوز في الحلقة السابقة. هسيب لكم الرابط تحت في المواصفات، ومع كل شيء ما يتعلق بالويندوز هيكون موجود في المواصفات إن شاء الله. ليك أو لأي حد ممكن هيستخدم الويندوز ده إنك تختار ما بين الويندوز عاوز تنزل 64 بت بانري أو 32 على حسب إمكانيات الكمبيوتر الخاص بيك، أو كمان فيه، عشان بس لازم تكون عارف إن نظام ال 32 بت بانري ده بيستخدم أو عاوز على الأقل مساحة 16 جيجا بايت للتثبيت الويندوز على الكمبيوتر، وذاكرة الرام ما تقلش عن 1 جيجا بايت. أما بالنسبة لنظام 64 بت بانري ده بيحتاج أقل حاجة ل 20 جيجا بايت متوفرة على كورس التثبيت، وطبعا بيحتاج لرامات أعلى، بيحتاج لرامات 2 جيجا بايت من أجل تثبيت الويندوز ده. من مميزات الويندوز ده إن هو إظهار قائمة البداية ستارت، والتي تم إلغاها في ويندوز 8. دي ما كانتش موجودة في ويندوز 8، النهارده هي موجودة، أو في النسخة الحالية وهي موجودة في ويندوز 10. في كمان تحسينات في برنامج ويندوز ديفندر، ودي بتديك أكثر أمان في الكمبيوتر في النسخة دي. في كمان توافر تطبيق اوفيس موبايل على النسخه بتاعت الويندوز ديت، في حاجه اسمها اوفيس موبايل، ودي تحتوي على برامج باوربوينت واكسل ووورد في نفس النسخه اللي هتكون موجوده في المواصفات. في كمان حاجه اسمها ويندوز ستور، دي موجوده ممكن من خلالها تنزل تطبيقات جديده على الويندوز الخاص بيك او على الكمبيوتر اللي معاك. طبعا التحميل هكون سايب لكم زي ما اتفقنا رابط التحميل اسفل الفيديو في المواصفات، مع امكانيه تنزيل على هيئه ايزو فايل، وممكن تحرقها على فلاشه او على دي في دي ديسك. دي كانت المعلومات الخاصه بالموضوع. ان شاء الله هنبدا الشرح. طبعا هنا بعد ما بنحط الاسطوانه مباشره في الدي في دي بتعمل ريستارت للجهاز. هنا بيقول لك اضغط على اي زرار عشان يبدا من الدي في دي. في حاجة تانية هنا بيقول لك بقى اختار النسخة اللي انت عاوزها. اول ما بيظهر بيقول لك اختار النسخة اللي انت عاوزها، ويندوز 10 سيت اب 64 بت او 32 بت بانري. هنا بيختار لك اهو، بيقول لك or press tab select a tool. اختار يا 64. انا هنا اخترت 64. هنا recording file. هنا بيقول لك اول ما بدأ بيقول لك اختار اللغة، لغة التسطيب. هنا بتختار الانجليش يونايتد ستيت، بعد كده بتقول له install now. setup is starting. هنا بيقول لك حط السيريال نمبر بتاع النسخة. بتعمل اسكيب للموضوع ده دلوقتي. هنا بتختار ما بين الابجريد انستول ويندوز اند كيب فايل سيتنج. دي بتبقى نسخة يعني عشان تحدث البرنامج. احنا بنختار اللي هي كاستم. هنا بيقول لك مساحة الهارد، ولو كان انا عامل مثلا 60 جيجا بايت بتختار ايه، تقول له انا هاخد مثلا هفرمت الهارد ده، بديله مثلا بتضرب الناتج يعني 1024 في الكمية اللي انت اصلا عملتها 50 جيجا، قطعت 50 جيجا من ال60، بتضرب 50 في 1024 هتديني 50 جيجا. بتطلع لي الرقم اخترته هنا اللي هيطلع لي حوالي 49.4 جي بي. بيطلع لي في حاجة تاني اللي تحت ده كده، في 160 اللي هو سيرفر عشان تقوم الويندوز. وفي تحت بتقول لها فورمات عشان هنا تفرمت الديسك. من هنا ممكن تفرمت الديسك، وممكن بعد كده تفرمته لو انت بعد ما تخلص الويندوز.
هنا تاني انا هسطب على الجزء الصغير ده اللي هو 10 جي بي. تقول له نيو وتقول له ابلاي، بيكريت لي البارتيشن. بعد كده بتقول له فورمات. الفورمات بعد ما بتعمل فورمات شوف بقى بتختار ما بين هنا ما بين اي بارتيشن هتسطب. انا هسطب على الصغير عادي. بعد كده بيقول لك انستولينج ويندوز، بتنتظر لحين اكتمال الخطوات المتاحة. هو بياخد وقت لغاية ما يكمل 100%. منتظرين مع بعض. وصلنا ل 36%. طبعا احنا بنفوت في المسافات شوية. ان شاء الله بعد كده الفيديو في فيديو خاص بازاي تعمل نسخة احتياطية من الويندوز 10 زي ما بتعمل له باك اب، كأنك بتعمل باك اب للتليفون. 97%. مية في المية. بعد كده اما بيخلص الثلاث خطوات اللي بعد كده بيعمل ريستارت مرة. finishing up آخر خطوة. Windows need to restart to continue. هنا بيعمل restart، وممكن تقول له من تحت كده restart now. يعني من هنا ممكن تقول له restart now، أو بتسيبه لما يعمل restart لوحده لو أنت مش قاعد جنبه يعني. getting device ready. خمسة وسبعين في المية. 100%. getting ready. getting ready. اسأل على السيريال نمبر، يقول لك enter the product key. انا هحاول اكتب كسيريال نمبر انا جبته من على النت. هو مش هيكون فعال بس عشان اوريك هتعمل ايه. يعني لو كتبت وحاولت وما اشتغلش معاك الحل ايه؟ الحل انك انت بتقول له تخطي عادي. بيقول لك do this later هنا تحت. هو بيقول لك ما نفعش this key won't work with this edition of Windows so try a different key. هنا بتنزل تحت على do this later. بعد كده next بتخش على هنا ماشي. get going fast بتقول له use express setting. هنا بتكتب اسم النسخة او اسم الكمبيوتر بي سي نيم. انا مثلا هكتب خالد هنا. مش مهم لو عاوز تعمل الباسورد دلوقتي ماشي، مش عاوز خليه بعدين. اكتب next just a moment. بيقول لك هاي ده الفرق ما بينه اي ويندوز تاني. كان بيقول لك we are setting things up for you، يعني بيحضر زي ما كان قال. بيقول لك desktop preparing your desktop. دلوقتي بيقول لك getting things ready for you taking care of a few things. يعني هو يعني الناس يعني بصراحة حتى في طريقة الكلام بيتكلموا بكل احترام. let's start يعني يلا نبدأ. هنا يعتبر الويندوز نزل خلاص. رسائل بين فوق اهيت. هنا لو عايز تسطب النتورك do you want to allow your PC to be discovered by other PC and devices on this network. يعني لو عايز تشترك في نتورك. we recommend allowing this your home and work network but not public. يعني لو عايز تشترك في نتورك محدودة مش على الانترنت تقول له يس لو انت موصل بأي انترنت. بعد هنا كده بقول لك شوف دي يعني الواجهة الأمامية للويندوز.
او لوحة الديسكتوب بنقول عليها ديسكتوب. زي ما انت عارف ستارت اهيت او الستور اللي احنا كنا بنقول عليها، ده لو عاوز تنزل ويندوز ستور، ده لو عاوز تنزل اي برامج. بعد كده من هنا في الالعاب، في الستور، في الفون، كمبيوتر، مايكروسوفت ايدج، جيت ستارتد، كل الحاجات ديت في الواجهة الامامية. الالارم، بعد كده في السيتنج، وفي الفايل اكسبلورر، وفي الباور. الفايل اكسبلورر لو عايز تدخل جوه للكمبيوتر، هنا بعد ما فتحنا بتروح للفايل اكسبلورر، بتلاقي هنا في الديسكتوب والداونلود والدوكيمنت والبيكتشرز والهوم جروب والدي في دي. لو عايز تروح دي النسخة اللي احنا سطبناها من جوه الدي في دي. زيس بي سي اللي هي كانت ماي كمبيوتر او كمبيوتر في الويندوز النسخة السابقة. هنا دي البارتيشن اللي هو 50 جي بي، وهنا ال 10 جي بي اللي هو ايه لللوكال ديسك. طبعا دي فيرشن ماشين يا جماعة عشان تكونوا فاهمين، ما هيش كمبيوتر حقيقي، دي نسخة فيرشن ماشين، يعني انا عامل حاجة تجريبية. هنا في الفايل اكسبلورر، بتخش على البارتيشن. هنا بطلع دي، يعني بطلع الاسطوانة، كأني بطلع الاسطوانة من الجهاز. وزي ما انتوا حضراتكم شايفين دي الداونلود، لو عايز تفتح الداونلود. وكده بنكون قد انتهينا من شرح هذه الحلقة. أتمنى أن تكون نالت إعجابكم. لو كنت حضرتك مش مشترك في القناة، أتمنى أنك تشترك في القناة، وما تنسناش باللايك والشير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.